السلام عليكم البنات، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير. مرحبا بكم معايا في فيديو جديد او vlog. اليوم بغيت نشارك معكم واحد الخرجه. اليوم خرجنا اول مرة من بعد الحجر الصحي. صراحة ماشي اول مرة غنخرج، ولكن اول مرة غنخرج وليداتي وغادي نخرجوا حنا. المهم كعائله غادي نخرجوا كلنا، دوزنا النهار على برا. كيف كتشوفوا معايا تبارك الله الدنيا خضراء والطبيعة زوينة. من بعد تقريبا 4 شهور ديال الحجر الصحي، اليوم خرجنا دوزنا واحد النهار زوين على برا، تغدينا فوجنا. كذلك الدراري بدلوا الروتين ديالهم، 4 شهور تقريبا هما في الدار ما كيخرجوش. المهم خليكم معايا تشوفوني فين دوزت نهاري. كيف شفتوا احنا وصلنا للبلاصه اللي كنا غاديين ليها. مشينا لواحد الواد، تبارك الله طبيعة زوينة. بعد ما وصلنا حطينا حويجاتنا، قدينا كل شيء، درت واحد الجولة باش نشوف البلاصة اللي مشيت ليها. كيف شفتوا الدنيا خضراء والدنيا نقية بزاف، الطوابل. المهم هاد البلاصة كيجيو لها طاليين بزاف، كيجيو لها كذلك حتى الاجانب. كاين الشجر ديال الكرم، كاين البرقوق، كاين المشماش، كاين الشجر ديال التوت. الدراري راه هما مشاو للما direct مع الحال سخون، غير وصلنا ومشاو يعوموا. انا صورت هذا الشيء في الصباح ملي يلاه وصلنا، عرفتي تقريبا غير وصلت واحد الوقيته ديال 2 وداكشي عمرات الدنيا هنا، كلشي الناس جاو كيعوموا هنايا، كيخرجوا وليداتهم. بحكم ان هاد البلاصة اللي فيها انا ولا المدينة اللي فيها انا ما فيهاش البحر، فكاينين الويدان، كيخرجوا الناس الواد نقي وزوين، الماء غادي فيه، الماء يعني كيجري، الماء ماشي واقف، يعني الماء نقي. كيف شفتوا معايا الكريمة راها باقا ما طابتش، نرجعوا ليها ان شاء الله ملي غادي طيب، غادي نرجعوا ناخذوا منها الكرموس، برقوق. هذه واحد العوينة اللي باردة دايرينها هنايا، كيجيو الناس يعمروا منها، كيشربوا منها، يغسلوا فيها، يغسلوا منها، فيها الماء بارد، كيحطوا فيها الناس حتى اللي عنده المناضه وعنده شي مشروب باغي يبردو كيحطوه هنا كيبرد فهاد العوينة. كيف شفتوا معايا كيخرجوا الناس هنايا كيتغداو. بالنسبة اللي باغي يدير الشوا ولا باغي يدير حنت هنايا في طاليان بالاخص الناس اللي عندهم البرطمات ولا الديور ما ممنوع انهم يشعلوا العافية ويديروا الدخان، فهذه هي الفرصة اللي خرج بحال هكا للطبيعة يشوي بحال هكذا. اغلبية ديال الناس بحال المسلمين كيخرجوا يجيو في العيد الكبير، يجيو هنايا لهاد البلايص، هما كاينين بزاف ديال الويدان كيخرجوا بحال هكا كيتغداو على برا، يعني كيخلقوا داك الجو ديال المغرب. بعد ما تغدينا وسالينا مشينا ندورو، شفنا النواحي ديال ديك البلاصة اللي حنا جالسين فيها. محدك انت غادي على جنب الواد وانت كتشوف فين ما كاينه شي بلاصة بحال هكذا خاوية، كتلقى الناس جالسين، كلشي كيتغداو هنايا، كلشي كيعوموا. كذلك في الجهة الاخرى الناس زارعين الذرة كيف شفتوا، تبارك الله الطبيعة زوينة بزاف هنايا في هاد البلاصة. ما كي طاليان ما كيبداو يزرعوا حتى لشهر 5 وشهر 6 عاد كتبدا عندهم الزراعة. كذلك القمح، شفت تبارك الله فدان شحال كبير ديال القمح. بعد ما رجعنا الدليليحه راه هي دايراها انا في ديك العوينة كتبرد باردة ديك العوينة. درنا واحد الدورة عاد رجعنا باش ناخذوا ال dessert. اما الدراري تبارك الله ما بغاش يخرجوا لينا من الماء. دابا جات العشية، بغينا نديرو لهم الميريندا قبل ما نمشيو للدار. الدراري جاهم الجوع مع العومان مع الماء، جاعوا. هاد الهواء نيت كيجوع بحال الجو ديال البحر. المهم هكذا دوزت النهار ديالي، دوزنا نهير زوين في الطبيعة، بدلنا الجو، خرجنا من الروتين ديال الدار، من الحجر الصحي. الحمد لله دابا ولاو الناس كيخرجوا، ولا الجو عندنا عادي هنا في ايطاليا. نتمنى يعجبكم الفيديو ديال اليوم، ولا عجبكم ما تنسونيش بالتعليقات ديالكم وب like الفيديو. شكرا لكم على المتابعة، الى اللقاء في فيديو جديد ان شاء الله. أنس. هاك أنس، هاك.